انا في كوره حصلت في ماتش الزمالك ومودرن من ساعه ما الماتش خلص، شوف الماتش خلصان بقاله قد ايه لحد دلوقتي، بحاول افهمها وافسرها مش عارف، اجيبها يمين اجيبها شمال، مخي مش قادر يستوعب المشهد اللي شافه. الكوره بتاعت مصطفى الشلبي والتحرك الخزعبلي اللي انا شفته ده، الكوره اللي زيزو استلمها ومتعشم يا عيني ان حد يتحرك له من وراه يعمل معاه الاوفرلاب، اذ فجاه بيلاقي مصطفى الشلبي بيعمل الاوفرلاب من وراه في المساحه اللي هي مش موجوده. يعني هو مصطفى الشلبي حافظ ان انا هسلم الراجل الكوره هنا، او عامل الاوفرلاب من وراه عشان يديني. طب انت بره الملعب، المساحه اللي بتجري فيها دي بره الملعب مش موجوده. خلاص يا سيدي هنقول حافظ مش فاهم، مفيش مشكله. عملت الاسبرنت ولقيت نفسك بره الملعب، ايه التصرف الامثل اللي هتعمله في اللحظه دي؟ هتخش الملعب تاني وتكمل الهجمه. ايه بقى اللي مصطفى شلبي عمله ده؟ ايه اللي انت عملته ده؟ يعني انت لقيت الكرة في الملعب وانت خرجت بره بدل ما تخش تفضل مكمل بره. طب والناس اللي في الملعب دي، الناس اللي عماله تلاقي تدور على حد عشان تلعب له الكوره، ولا انت خلاص فصلت شحن في الماتش مره واحده كده؟ تصرف غريب جدا ولقطه انا مش فاهمها لحد دلوقتي. يا ريت لو حد يعرف تفسير للقطه دي يقول لنا في الكومنتات.